السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، يا حبيبي يا رسول الله، كم صلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام، حبيبنا وشفيعنا محمد عليه الصلاة والسلام. والله راني قاعدة دوكا اليوم الخميس وخمسة في عين الشتاء نشده، وراني رايحة نقري العشية. راني جيت دوكا ونريح شوي باش نروح نقري العشيه حتى الخمسة تاع العشيه. هاي المحفظه تاعي كنت نوجد واش حنقري. المهم حبيت ندير فيديو على لاني هكا كاينه وحده تلاقيتها وحكات لي شويه من المعاناه نتاعها نتاع التضحيه. تضحيتها هي كزوجه تجاه الحياة الزوجية والزوج والأهل وما على باليش. ومن بعد في الأخير كما نقولوا حنا ما كانش فايدة، ما كانش اعتراف بالجميل واعتراف بالتضحية هذه. احنا ذكا باش واحد يعترف لك، انا وصلنا الوقت للاسف، راني نقول في الهضره هذه، وللاسف للاسف للاسف وصلنا المرحله انه ما تنتظريش انه الناس زعما تقول واو اعطيها الصحه يعطيك الصحه، يعترفوا لك بالجميل، ولا غير راكي ضحيتي والتضحيه نتاعك تكون محل تقدير ومحل اعجاب وما ينساوها لكش، وزعما مزيه من عندك، وراكي درتي فوق طاقتك وراكي بذلتي مجهودك. ممكن كاين نساء يطيح صحتهم، مورالهم، نفسيتهم، جسديا ونفسيا، ولكن بدون فائده، بدون فائده. ووقت اللي وصلنا ليه هي التضحيه ماهيش خطا، ولا انك تتنازلي احيانا ماهيش خطا على الناس اللي تحبيهم والناس اللي عايشه معاهم. بصح دركا وصلنا الوقت كل واحد يقول نفسي نفسي. ممكن تيا صح، بصح المحيط اللي راكي داير بيك واللي راكي عايشه معاه هو اللي خطا. هما اللي ما يعترفوش بالفضيله، واللي ما يعترفوش بالجميل، وما يعترفوش بالشيء الملاحة اللي راكي تديري فيها. ولذلك ننصحك انك عليك بنفسك حتى انت لا ذرارة. يعني كما نقولوا حنا ايش حنقول حاجه وراحت لي ذهبت لي. شوفوا، يعني ما تظلمي، ما تخلي الناس تظلمك، ما تكلحي الناس، ما تخلي الناس واحد يكلحك، ما تضحي على جال واحد، ما تطلبي الناس يضحوا على جالك في المقابله. ماشي معناها انت حاكمه ايدك والناس، لا. لانه شوفوا على الوقت اللي وصلنا ليه، شوفوا المحاكم برك كان تروحوا لاي محامي ولا محاميه ولا، لذلك خرجوا المحامين الان في القنوات، في صفحاتهم في قنواتهم، يتكلموا على القضايا الاجتماعيه اللي نعيشوا فيها الان، واللي راهي وصلت للمحكمه واغلبها من النوع هذا. الطلاق التعسفي، الطلاق من اجل الضرر، المراه خلاص تداس. معناها العقليه هذيك نتاع قبل، نتاع بكري، نتاع امهاتنا اجدادنا هي صح، ولكن حتى الماء طبعا، ولكن في وقتنا ما هي صح. لانك ما كيش عايشه مع الناس نتاع قبل، ما كيش عايشه مع الناس نتاع الجدود والامهات باش تقولي انا نضحي حيعترفوا ولا حيهزولك جميل، ولا حتخدمي حتخدمي تضيعي صحتك، تضيعي شبابك، تضيعي صغرك، تولي لك الامراض. هذا سطر، هذه الرقبه، هذه. شوفوا التعليقات برك على الفيديو. انا ماذا بيا كل وحده تحط التعليقات حتى بصفه عامه، تحط تعليقاتها وتجربتها يعني في هذا المجال، انه اكيد حيقول طيحت صحتي، طيحت كذا، في الاخير ما كان والو. هذا اللي ما يعترفوش بالجميله عادوا هما اللي ملاح دوكا وشي يرجعوها لك شر. ولذلك انا ننصحكم انه تهلاي في صحتك. كثرت الفيديوهات عن الصحه وراني منقصه، ماشي كثرت، راني هذا وبديت، هذا وبسم الله حنبدا في النصائح. لاني انا شخصيا عن تجربه في مواقف كثيره تجاه الاهل، اهلنا ولا اهل الزوج، ضيعت صحتي، ضيعت وقتي، ضيعت جهدي، ضيعت طاقتي، ضيعت مالي، ضيعت وقتي، ضيعت صغري اللي كنت شويه صغيره، ولكن بدون فائدة إلا من رحم ربي، إلا البعض. الأغلبية الساحقة بدون فائدة، والأوقات اللي ضيعتها بدون فائدة الأغلبية نتاعها. لذلك أنا ندمت، ولكن ما نقولش ندمت، نقول تعلمت
فهمتوا؟ لذلك انا حبيتكم انكم بلا ما تضيعوا وقت، بلا اذا كنتوا جدد، اذا كنتوا ولا اذا كنتي قديمه وضيعتي وراكي تمدي وبدون مقابل. ما كان لا، احنا مش شرط لازم مقابل، بس على الاقل انه يقعدوا يحبوك، يقعدوا يشتوك، يقعدوا يقدروك في العائله، يقعدوا انتيا قال فوق الراس انتي كذا. ما كانش نزيدوا نروحوا للزوج. هذا الزوج شوفوا كما بكري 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 يقول لك الزوج على ما عودتيه وبنك على مربيتي. واحنا عندنا مثل في اللغه العربيه نقولوا من شبع على شيء شاب عليه. يعني التعود هذا وانك توالفي الشخص تولفيه على فعل معين راه يولي له حق مكتسب. الزوج اللي كان ولفتيه على العطاء الدائم بدون حساب ولا رقيب ولا حاسبه، هنا راهو يقعد خلاص يتعود حتى بدون جهد منه، بدون رغبة منه، بدون ما يكون مقرر أنه هكا. خلاص عودتيه، انت عودتيه على فعل معين، على الراحة المعينة. ممكن جزء من أعماله هو تقومي بها انت. هذا خطأ. قومي بأعمالك وما أكثرها. احنا غير العمل تاع المرارة ويشي بالراس. التربية الدنيا والتربية شراكة، قلتها لكم في فيديو من الفيديوهات وما زال حندير عليها. هذه تربي وحدك وتقري وحدك وتدي وحدك وتجيبي وحدك، هذا خطأ من أكثر الأخطاء اللي تقوم بها النساء. أنا نتكلم الآن عن التضحيات وعن العمل اللي قابلوك انتي الناس. ما كان والو. شوفي ما نقولش أنا عن الزوج برك وأهل الزوجة، حتى أهلك انتي. على أهلنا احنا راهم ملائكة. راهي كاين قصص تشيب لها الرأس أو يشيب لها الرأس من العقوق. احنا نقولوا عقوق شوفوا كاين عقوق الابناء اتجاه الاولياء الاباء، وكاين العكس. كاين الاب يظلم، كاين الام تظلم في بعض الحالات. كاين قاسيين، كاين العقليه هذيك يزوجوا الطفله ما عادش يحوسوا عليها. وكاين يعني كاين حالات كثيره. كاين الاخ لكان توفى الاب ولا الام خلاص ينساو الطفله، ما عادش يحوسوا عليها، ينساو هذيك التضحيات اللي درتها لهم. دوكا مثال، ابسط مثال، يجي عرس خوك ولا اختك ولا ماشي توقفي وتمدي خوك انتي ولا خو الزوج، خاصه اخ تاعك انتي في دار بيك. يعني اكيد راك من النساء الكل تخدموا في عند اهلكم اكثر من عند اهل الزوج، وما على باليش مش حناقش الموضوع هذا، بصح هذه واقع. تحسبيهم هذه اهلك وهذوك ما همش اهلك هيك يعني. حتى هما ثاني يخدموهم بناتهم اكثر من عرايسهم، هذا طبيعي يعني. المهم قلت لكم تخدموا وتمدوا وتديروا كل شيء، وممكن في وقت مرضتي، في وقت حاجه ما يجوش لدارك دار زوجك. الاقليه اللي يديروا لها كيما هكا، انا نتكلم على كي تفقد الاب والام، ما يجوش يحوسوا عليك. كاين ناس يقول لك انا والله غير التليفون ما يصوني، تليفوني ما يصونيش، لو ما هزش انا التليفون صوني. تجربي ترى تستي هذا الإنسان ولا هذه القريبة ولا القريب ولا الأهل هذو اللي نقولوا عليهم صلة الرحم، تستوهم ترى متهزوش التليفون ترى أسبوع شهر، شوفوا ترى يحوسوا عليكم ولا لا. إذا حوسوا عليكم الآن مش تفكرت المسلسل اللي كامل نتفرجوه ونحبوه، الأجزاء الأولى اللي كنا نحبوها تاع باب الحارة. تتفكروا هذاك العقيد أبو شهاب كيما قال له جاه هذاك أبو حاتم قال له بنت أختك راهي تخدم في الطرز. هذوك عاد النساء كل تخدم، واحد شوف أبو حاتم ما عنده عيب هذاك الوقت، قال له ماشي عيب بصح قال له نتوما راكم معروفين خوالها وبيها وشكون وخاوتها وشكون، كيفاش تخلوا بنتكم يعني تروح تخدموا وما تسقسوش عليها. كي راح بهدل خاوتها هذاك اسمه هذاك معتز وخوه، قال له ماكمش تقصوا على خدكم، ما يكونش لانه كون جيت تقصوا على خدكم تعرفوها محتاجه ما هيش محتاجه. شكون اللي يقلف عليك الباب ويطبطب عليك الباب ويهز التليفون ويسوني ويحس عليك؟ الاخ. احنا كي تصيب لنا حاجه نقولوا اخ يعني اخي في الدين وفي كذا، وراها صله الرحم. وبالتالي اني وزيد دوكا عاد ضغط الزوج وضغط العائله، وانت راكي مخصصه وقتك وجهدك كامل للعائله ولا الاهل الزوج ولا الزوجه، في الاخير انه انت يعني صفر ما كان والو. اما انا نقول لك عزي روحك وكرمي روحك وقيمي روحك. زيد الزوج خلي المسؤوليات نتاع الرجل كرجل، وانت كأنثى او كمرأة كزوجة. معليش نتعاونوا في اشياء طبعا، بصح الاساسيات نتكلم على الاساسيات والحوايج تاع الرجال اللي ما تقدرش المراه ديرهم، على ديري فيهم انتيا. انا خاصه هذيك تاع نروح نوصل، على توصلي ولادك المدرسه اختي، على توصلي على تخرجي من دارك وقرنا في بيوتكن. انا خدامه
خدامه، نروح للخدمه ماشي نروح المدرسه نوصل بني، راني خدامه بصح. شكون اللي يوصلوا باباه؟ ما نوصلوش من اول يوم. كيفاه وكيفاه، وربعه مرات رايح جاي قلت له هذا هو القانون، وهذا هو الحق، وهذا قدام ربي سبحانه. انت توصل ابنك لانه هذه مسؤوليتك انت. انا كي يجيبني انا نغسل له، انا ننظف له، انايا نوكله نطيب له، هذه ثاني مسؤوليتي انا. نحفظوه مع بعضانا، نهتم به مع بعضانا، هيك تكوني حتى كي تصرى حاجه مرتاحه نفسيا. او مثال الاهل تمدي يا خالتي قيمي روحك وعاملين بالمثل. معليش تعاوني، معليش نعاونو، معليش نهزو بعضانا. اللي يهزك هزيه، اللي يقيمك قيميه، اللي يعاونك عاونيه. يا سيدي بادري انت الاولى، معليش راكي بادرتي ودرتي الحسنى ودرتي الملاحه ودرتي كل شيء وتضحيه. وشوفي ترى اللي يرجع حالك بقي معاه بالحسنى وبهذه العقلية. ما كانش او اكيد تلقاي اخت الزوج سلفتك، اخت يعني مرت سلفك، كل ملاح ساعاش نلقاو حنا هكا ناس ملاح. وانا عندي مرت كما نقولوا حنا مرت سلفي، حنا نقولوا سلفتي، انتم تقولوا مرت سلفي في بعض المناطق. مليحه. وكاين اللي ماهمش ملاح، وكاين اللي ملاح، كاين اللي وقفوا معايا انا واقفه معاهم، وكاين اللي جابدين انا جابده، وكاين اللي داروا لي الشر انا مش حندير لهم الشر بصح مانيش نسيته لهم. هذه نقطة وعارفها الزوج، عارفها وعارفني وعارفين هم أرواحهم أصلا. يعني ممكن يسمعوا فيا الآن مانيش حنسميه، ولكن أني هذا هو الواقع. ثاني في أهلي كيف كاين المليح كاين مش مليح، كاين درت فيه خير رجع لي الشر. إما لا أنا جبت روحي الشر، أنا مانيش مولات شر، جبت روحي بصح الخير والله ما عادي يشوفوا من عندي. نروح نديرو في أوجه الخير اللي قال عليها ربي سبحانه. اللي ما انتظرش انا اصلا انه يقولوا شكرا ولا ننتظر من ربي سبحانه نخدم لقبري. اما صله الرحم خليها واجب، وصله الرحم مش حتكون قطيعه يعني. بصح هذيك الجياحه تاع بكري راحت ام سيفو. هذه هي تعلمت، انتم ثاني حبتكم تتعلموا. ومانيش حابه نطول الفيديو، ما زالت سلسله، نرجع للسلسله اللي طالبينها مني بكثره. هذه الفيديوهات على بالي بكم. والسلام عليكم.